يلا ابدأي. السلام عليكم، اخباركم؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى احسن الاحوال ان شاء الله. غادي نسجل لكم واحد الفيديو جديد ان شاء الله بحول الله، وغنشرح لك فيهم بزاف د الحوايج. اول حاجه غنهضر على النقطه ديال البرتغال، اللي درت واحد جوج الفيديوهات على البرتغال. بغيت نقول لكم يعني ما غاديش نزيد نسجل فيه شي حاجه اخرى، لان المعلومات اللي عندي وداك الشيء اللي عندي راني قلت لكم في الفيديوهات، وحاولت ما امكن انني نجاوب الناس في من الميساجات بلي كومونتير، نجاوبهم على قد الاسئله وعلى قد المعرفه ديالي. دونك موضوع ديال البرتغال، ديال وراق البرتغال سال لحد هنا. هذا كيبقى الشغل ديالكم والخدمه ديالكم، وكنتمنى من الله يوفق كل شيء، واللي عنده شي حاجه واقف على الله يكمل به خير ان شاء الله. نرجعوا للموضوع ديال فرنسا والوثائق ديال فرنسا. كيف ما قلت لكم غنرجعوا لمصلحه جديده. كيما هضرنا في الفيديو الاول على البول امبلوا، وكيفاش تقدري تسجلي في بول امبلوا، وكيفاش تقدر تقيد، وشنو هو بول امبلوا، شنو هي مصلحه بول امبلوا. كيف ما اليوم ان شاء الله غادي نهضروا على مصلحه الضرائب. مصلحه الضرائب، شنو هي الضرائب؟ لي زامبو. كيما بغيت نشرح لكم لي زامبو عندها بزاف لي زيفي، ومصلحه الضرائب او لي زامبو شي حاجه مهمه في البلاد. اي بلاد مشيتوا ليها عندكم لي زامبو ديالكم، الضرائب ديالكم كتخلصوهم. دونك غادي نقول للناس اللي جايو يعيشوا في فرنسا انكم عندكم الحق ان فوا تجيو، واخا باقي ما بديتوش الخدمه ديالكم، تقدروا سميتها. كما قلت لكم مصلحه الضرائب اللي غنهضروا عليها اليوم، ان اي واحد يمكن ليه يجي، اللي جايين من المانيا، فرنسا، طاليان، البرتغال، من اي بلاد جايين يعيشوا في فرنسا، عندكم الحق من اوروبا بصفه عامه، عندكم الحق تسجلوا في مصلحه الضرائب ولو انكم باقيين ما خدمتوش. كاين الناس كيقولوا اننا باقيين ما خدمناش، يعني باقيين ما عندناش شي اكتيفيتي، ما عندناش شي كونطرا، علاش غنسجلوا في مصلحه الضرائب؟ لا، تقدري تمشي تسجلي في مصلحه الضرائب، تمشي لعندهم، تجيبي لي فورميلير ديالهم اللي طالبين ديال العام اللي فات، تجيبوه تعمروه بانكم زيرو ما خدمتوش، اون بليس تقدروا تفورنيو لي بابي اللي طالبين منكم. باغ اكزومبل الا كنتو كارين كديروا البايل ديالكم او الكونطرا ديال الدار ديالكم ولا جوستيفيكات دوميسيل ديالكم، اما الضو ولا الماء، كتعمروا هذاك الفورمولير، كديروا جوستيفيكات دوميسيل ديالكم كما قلت لكم، كتعاودوا ديروا الفوتوكوبي د لاكارت ديال العائله كامله، ليفغي د فامي والغيب. هذه مهمين، يعني تقدروا بالدفع والناس اللي باقي ما عندهمش السكنه ديالهم، اللي مثلا ايبرجي عند شي ناس اخرين، الناس كيعطيوهم اتيستاسيون ديبرجمون. هذه كنقول لكم ونعاود نقول لكم، يعني تقدروا تقيدوا في مصلحه الضرائب، ما محتاجينش انكم حتى تخدموا. باش كومكوا راه انكم في العام اللي فات راه ما خدمتوش في فرنسا، بزاف فيان دانستالي، يلاه جيتو كتانستالو في فرنسا، تقدروا تقيدوا وتجيك الورقه ديالك. يعني هذه مهمه. هذا مكان. وغادي نهضر لكم على الناس اللي عندهم لا فواتور اترونجي، يعني اللي جايبين بالطوموبيلات ديالهم اترونجي، بالطوموبيلات من البلاد ديالهم من اوروبا وجايبينها لفرنسا، باغيين يبدلوا الماتريكولاسيون. انا دابا حاليا غنوريكم كيفاش تبدلوا هذيك الماتريكولاسيون باغ انترنت، يعني ما محتاجينش ديبلاساو، باغ انترنت غتخلصوا لي طاريف لو بري اللي عليكم، وغادي تقيدوا في مصلحه في لو سيت وداكشي، وغادي تبدلوا ان شاء الله الماتريكولاسيون باغ انترنت، ما محتاجين ديبلاسا ما حتى شي حاجه ان شاء الله بحول الله. غادي نقول لكم، غتدخلوا بالنسبه للناس اللي ديجا تقيدوا في لي زامبو ووصلهم نيميرو د فيسكال و واحد النيميرو داكسي باش تقدروا تدخلوا، كتمشيو اسباس بارتيكولير. يعني الناس كتمشي، تقدر تمشي في الانترنت تكتب impôt.gouv.fr وتدخل لمصلحه الضرائب وتمشي ليسباس بارتيكولير. هذاك ليسباس بارتيكولير كما قلت لكم، الناس اللي عندهم ديجا تقيدوا في لي زامبو كتمشي كتقيد النيميرو د فيسكال، النيميرو د لاكسي، لا دات دو نيسونس، وكتدخلوا الباج ديالكم. يعني ديجا كتكون عندكم، كتدخلوا الباج ديالكم. ملي كتدخلوا الباج ديالكم كطلبوا هذاك الفورمولير اللي غنهضر ليه. اما بالنسبه للناس اللي ما عندهمش باقي ما عندهمش الكود فيسكال، باقي ما يقدروش يدخلوا لي زامبو، كيمشيو لجوجل الانترنت، كيمشيو يطابيو، غتمشي لجوجل الانترنت غطابي فورمولير كيتوس فيسكال،
فورمولير كيتوس فيسكال. هذاك الفورمولير تقدروا تكتبوه غادي يخرج كما قلت لكم اللي كارت غريز كاينين كاع لي ديتاي اللي طالبين منكم غتنقلوهم تما. هذه قلت لك هذا الفورمولير. من هذا الفورمولير مني قبل من الفورمولير ديباسيت واحد النقطه انا نرجع معكم ليها لانني ما يعني جاوزت المرحله الاولى اللي غديروا هي اتيستاسيون دو كونفورميتي. هاد لاتيستاسيون دو كونفورميتي غادي حتى هي غطلبوها من الانترنت. غتمشيو لواحد السيت ديال اورو كونفور. هذاك الاورو كونفور غادي طابيو غادي يعطيكم غتخرج تديروا الماتريكول او ماشي با الماتريكول الموديول ديال الطوموبيله ديالكم فولكسفاغن داسيا مرسيدس اي هذيك غادي تمشي غتعطيها لكم تماكين. غطابيو الموديل ديال الطوموبيله ديالكم اش من موديل غطابيوها تماكين غتخرجوا غتكتبوا لي ديتاي كما قلت لكم ديال غيعطيكم واحد لافيش غتكتبوا لي ديتاي ديال الطوموبيله ديالكم في هذاك فهاداك الاتيستاسيون ديال كونفورميتي اللي غادي يعطوه لكم غتكتبوا لي ديتاي ديال الطوموبيله ديالكم. هذاك الديتاي ديال الطوموبيله ديالكم غادي يكون فيه كما قلت لكم بحال الفورمولير دو كيتوس غيطلبوا لكم حتى هما الماتريكولاسيون لادريس جوستيفيكات دوميسيل هادشي كلشي لادريس بزاف لي ديتاي يعني ما بقيتش عاقل عليهم. ملي غتشوف الفورمولا غتبقى كاتبين لو نون لو برينون لاج ديال لا فواتور كلشي مكتوب تما كاين. وغتبيي واحد المونطون باغ اكزومبل بحال الفولكسفاغن الطوموبيله ديال خراجي خلصنا 130 اورو على هاد اتيستاسيون دو كونفورميتي خلصنا عليهم 130 اورو. نتوما سا ديبون على الموديل ديال الطوموبيله ديالكم شحال غادي تخلصوا. مني غتخلصوا غتجيكم هذيك الاتيستاسيون دو كونفورميتي سي بون غتوصلكم بار كوريي. هذيك لاتيستاسيون هي اللي باش غتمشيو تصايبوا بها الفورمولير كيتوس فيسكال اللي شرحت لكم المره الاولى. النقطه الاولى هي اللي غتصايبوا. مني غيولي عندكم فورمولير كيتوس اتيستاسيون دو كونفورميتي عندكم بجوج هادو اللي مفورنياهم لك لي زامبو. هاد جوج مني كتاخذهم كتشدهم كتضيف عليهم لا كارت ديدونتيتي ديالك ولا الباسبور جوستيفيكات دوميسيل وكتجمعهم كلهم وكتصيفطهم لي زامبو غادي ديجا غيفورنيو لك واحد الايميل سا ديبون على البلاد اللي نتوما فيها مارساي تولوز مونبولي. باغ اكزومبل بحال انا في بيربينيون يعطوك واحد الايميل CIE بيربينيون تيت ارباس امبو. هذيك يقولك صيفطوا فيهم هذوك الوراقي. يعني نتوما فاش كتاخذوا هذاك الفورمولير كيتوس وفي هاد الاتيستاسيون كونفورميتي غادي يديروا لك يقولوا لك اش من ايميل غتصيفط لهم. فوالا الايميل اللي غتصيفط لهم هادو. والايميل اللي غتصيفط لهم كما قلت لكم نعاود نركز لكم فورمولير كيتوس فيسكال اتيستاسيون دو كونفورميتي جوستيفيكات دوميسيل اي لا كارت ديدونتيتي او باسبور. هادو ملي كتصيفطوهم دونك كتوصلكم بعد 4 سيمين او 3 سيمين جو كخوا كتوصلكم 3 سيمانات ولا 4 سيمانات كتوصلكم لا ماتريكولاسيون ديالكم سي بون راه تبدلات. هذا اللي بغيت نشرح ليه. هاد النقطه مهمه في الضرائب. يعني كما قلت لكم تقدروا تسجلوا في مصلحه الضرائب وقايبه ما خدامينش والناس اللي كيجيبوا طوموبيلاتهم تقدروا تبدلوا الماتريكولاسيون باغ لين يعني ما تحتاجوش تديبلاصاو. هذه هي نقطه مهمه للغايه. وهذا ما كان وكنتمنى لان اي واحد عنده شي سؤال ويا رب نكون حاولت ديتاييت وشرحت لكم مزيان. اللي عنده شي سؤال او ما فهمش مزيان انا يخلي لي كومونتير انا نكتب ليه ونجاوبو فين يدخل وفين يدير. حيت تقدير بالناس قدروا شي وحدين شدوا الهضره ديالي شنو قلت وشي وحدين ما داروش. المهم انا كيما قلت لكم ملي تشوفوا الفيديو ديالي اي واحد عنده سؤال على مصلحه الضرائب حاولت نختصر ما امكن. اللي عنده شي سؤال على مصلحه الضرائب او سميتها يخلي لي كومونتير يسولني انا غنجاوبو لتحت شنو يدير. وهذا ما كان ما بغيتش نطول عليكم. ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد في مصلحه وحده اخرى اللي نشرحوها او نقدروا نشرحوا نكملوا في فيديوهات على الضرائب لان الضرائب عندهم بزاف لي سيرفيس عندهم بزاف لي هادي. وهذا ما كان وكنتمنى ما نكونش طولت عليكم وشكرا وخليت لكم الراحه.